ليجان ما شاء الله يقلد جميع أذان في العالم. دقيقة واحدة أعطني 5 أذانات كذا. طيب. هندي، نيجيري، حرم مدني، حرم مكي. بسم الله. طيب. الحرم. الله أكبر الله أكبر. أذان مديني. الله أكبر الله أكبر. أذان هندي. الله أكبر الله أكبر. عند أذان أندونيسي. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. هذا أندونيسي. أيوة. أذان مصري. أيوة. الله أكبر الله أكبر. هذا مسجد محمد علي ولا مسجد مين؟ الله أكبر الله أكبر. ما شاء الله. هذا أذان. طيب آخر واحد أعطينا نيجيري ولا باكستاني؟ لا، أذان بنغالي. يلا بنغالي. الله أكبر الله أكبر. أحسنت أحسنت حبيب المليجان. مكة ما شاء الله متعدد المواهب. أتمنى احتضان هالموهبة العظيمة الحبيب المليجان.